بس انت مش شايف انك انت يمكن اهتميت اكتر بالموسيقى التصويريه للمسلسلات والافلام على حسابك انت كملحن في مجال الاغنيه مثلا؟ لا، ده انا قاصد ان انا اكون موسيقى. يعني زي ما ذكرنا قبل كده ان احنا بلاد او شعوب كانت اهتمامها بس بالاغنيه. واتكلمت عن الموسيقى، قلت لك انها شيء هام جدا للشعوب، الموسيقى الخالصه يعني. لانها بتدي للوجدان شيء غير يعني الاغنيه موجهه، الكلمات موجهه. صحيح. بتقول لك ده صحيح. كذا ده كذا ده كذا. الموسيقى انت بتعيشها وبتخلق لها كلامها وبتخلق لها الفيجن بتاعتها او الرؤيه اللي انت عايزها منها. مظبوط. فهي يعني اعتقد انها اعمق كتير قوي من طبعا انا مش ضد الاغنيه يعني. الاغنيه ده، وعملت اغاني وعملت الحاجات دي كلها، بس انا عشان بنفتقر للموسيقى لازم حد يوجه مجهوداته لتاليف موسيقي. والحمد لله بحس انه يعني الناس وصل لها الموضوع ده يعني. اكيد بالتاكيد. طبعا وصل لها. طب هنسمع ايه بقى من موسيقى الافلام او المسلسلات؟ ممكن نسمع خلي بالك من عقلك. ده فيلم اوكي. نسمع خلي بالك من عقلك.
فيلم خلي بالك من عقلك النهارده كلنا عايزين نخلي بالنا من عقلنا. لان الناس النهارده ماشيه تكلم نفسها في الشارع. يعني بتحس بكده؟ طبعا. من ايه بقى بتكلم نفسها من ايه؟ من قله الفلوس. الفقر. طبعا الفقر ده اوحش حاجه في الدنيا تقابل الانسان يعني. هل الفقر ممكن يأثر على البني آدم ويخليه لا يستطيع انه يستمتع بأي حاجة من الفنون؟ يعني ممكن يقول او ممكن نسمع مزيكا وحشة جدا فيقول عليها الله حلوة؟ لا، الفقر بقى لدرجه الجوع ده ما يخليش انسان عايز يسمع حاجه ولا يشوف حاجه. ده لازم ناكل. يعني هو الفن يرقى مع برضه لازم يبقى فيه نوع من الرخاء النفسي للانسان عشان يقدر يتقبل فنون. صحيح. ما يقدرش يبقى جعان وتقول له اسمع فن اسمع ازاي؟ ما بتسمعش. اسمع ازاي؟ عايز اكل. ولقيت مين فينا؟ انا عايز اعرف. ما بقاش موجود غير ناس قله من المطربين. طبعا عنده خنفان وبيغني. هي موسيقى كده بتخاطب الجسد. مين المطرب اللي انت لحنت له وغنى لك وحسيت انه كان اضافه للموسيقى؟ كنا ثنائي ممتاز. احكي لي ايه اللي بيحصل بالظبط عشان تقدر تطلع للناس في الاخر هذه الموسيقى الجميله. اول تاثير بيحصل لي هو ده اللي بمسك فيه. سر هذا التشابه ايه؟ انا شكلي كده. كان ده هيكون افضل بالنسبه لك؟ كان هيكون اصعب. عمرو دياب وتامر حسني. سيبك من الاصوات لان الاصوات ده موضوع تاني. يا استاذ عمر والنبي تلحن لي اغنيه تقبل؟ اقول له تدفع كام؟ تدفع كام؟ انا هتقول له تدفع كام؟ ايه السلبيات اللي النهارده بقت موجوده في المواطن المصري؟ دي بتشكل للانسان عائق كبير قوي انه يعيش مرتاح في حياته، فمهموم.